وعليكم السلام ورحمة الله. نويت أن أؤدي لله تعالى 4 تكبيرات الصلاة الجنازة فرض الكفاية. الثناء لله تعالى والصلاة على النبي والدعاء لهذا الميت. أنا إمام لمن حضر ومن يهدر متوجها إلى جهة الكعبة الشريفة. الله أكبر. سبحانك اللهم بحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك وجل ثناؤك ولا إله غيرك. الله أكبر. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الله أكبر. اللهم اغفر لي حينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغرنا وكبرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.